حبيبتي شلونك، شخبارك؟ شنو من الصبح لهسه اتصل عليك ماكو، اراسلك ماكو، من البارحة انقطع وانت قلتي لي راح اشرب مي وارجع. ادري مين راح تشربين مي من العقومي، طحت بالفرات وغرقتي. جاوبيني يا معودة، عندي شغله وياك. هلو حبيبي، شلونك، شخبارك؟ لا والله يا روحي، صارت عندي شغلة مهمة ورحت، وهسه يلا فتحت نت. قول حبيبي، شعندك شغلة وياي؟ احكي. شنو هي الشغلة صارت عندك مهمه، رحت فتحت الدوكان؟ عيني، المهم حبيبتي، دزي لي قياس اصبع ايدك حتى اجيب لك الحلقه، لان هسه انا واقف يم السايق، فدزي لي القياس بسرعة حتى اجيب لك الحلقه. ايه حبيبي، ما اعرف قياس الصبع، بس راح ادزلك صورة الصبع وانت شوف وجيب عليها، تمام؟ بس ها، مو تشوف الصورة للصايغ وامسحها، الله عليك لا تخليها. لا حبيبتي لا تخافين، اصلا قبل لا اشوف الصورة مسحتها. هاي الفتحة بصابعك ما شايفها بس بسيف الامام علي. وعلي قلت لك دزي لي صوره مال صابعك، مو المنقاش مال نرجيله. انت هذا صابعك تطلعين به الخبز من التنور؟ اصلا انت ما تحتاجين حلقه، راح اجيب لك مرزيل حبيبتي، مرزيل يلا يكفي لك. يعني فوق طولهن هذا كله مربي اظافر، قرض اظافرك وقرض صابعك هم وياهن. حبيبتي، شنو صابعك؟ شبيهن؟ شنو هالفتيله؟